المدينة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا هذه كانت حجرات النبي صلى الله عليه وسلم، حجرات زوجاته. هذه أول واحدة، هذه حجرة عائشة، وهذه فاطمة وعلي. هنا باقي زوجاته. وهذيك الدار الكبيرة دار عثمان، هنا دار أبو بكر. طبعا عثمان دار كبرى وصغرى. وهنا دار عمر بن الخطاب، جنبه أبو بكر بعد دار أخرى. وهنا القلعة هذه كانت الحسان بن ثابت. اي والله. وفي حاجة ثانية، آخر منزلين، هذا عمرو بن العاص، هنا خالد بن الوليد. سبحان الله، كانوا أصدقاء من قديم، يعني قبل لا يسلمون وهاجروا مع بعض، حتى بالمساكن جنب بعض، رضي الله عنهم أجمعين. الظاهر إن هذه سقيفة بني ساعدة. شوف، إيه سقيفة بني ساعدة. الله أكبر. طبعا الظاهر إن هذه المدينة أول كلها كاملة، اللي هي الحين الحرم النبوي، أظن كذا، بس أنا ذاك متأكد.